بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوانا مرحبا بكم في تسمى الفورماسيون إلكتروميكانيك دي سيستم اوتوماتيزي وعلى وجه الخصوص في الموديل إلكترونيك دو بويسونس. دونك من بعد ما خدمنا صافي ديال ليكزارسيس، دابا غنشوفو ليكزارسيس نيميرو 8، غنشوفو المونتاج، نتعرفو عليه، نتراسيو لي كوندور، ونشوفو لي كيسيون، ابخي غنشوفو لا سوليسيون. دونك المونتاج عندي في جينيراتور دو طونسيون او، عندي ريزيستونس ار ال، عندي تيرستور، وعندي ريزيستونس ديال كاشيت ار جي. دونك باش نتراسي لي كوندور عندي E moins ITRL, tension directe T-store, VGT, RG, IG. Donc هادو هما لي كوندور. بالنسبة لي دوني عطيني لا فالور ديال لو كورون IGT، لا فالور دو طونسيون VGT، عندي لو كورون IT ماكسيمال، عندنا الكورون ديريكت ديال تيرستور ماكسيمال كيساوي 3 امبير، عندنا الكورون ديال المانتيان كيساوي 6000 امبير، عندي طونسيون ديريكت تيرستور 1.6 فولت، عندي لا فالور ديال ستونس ار ال ايكال 1 كيلو اوم، عندي طونسيون جينيراتور ايكال 12 فولت. دونك بروميير كيسيون قال كالكلي لا فالور ار جي بوغ اسيغي لامورساج، يعني شحال لا فالور ديال ستونس ار جي باش بقى التيرستور امورسي. واضح؟ تري بيان. دونك باش نشوف لا فالور ديال فين كاين ريزيستونس ار جي هي هادي، باش نكالكي لا فالور ديالها غادي ندير واحد المايل. عندي او موان اي تي ار ال موان ار جي اي جي موان في جي تي كيساوي زيرو. الا لاحظتو بان الكورون اللي كيخرج ليا من الجينيراتور راه هو نفسو اللي غيدخل لريزيستونس ار جي، يعني الكورون اللي غيدخل ليا ريزيستونس ار ال هو نفسو اللي غيدخل لريزيستونس ار جي. اذا اي جي راه كتساوي اي تي، دونك او موان اي جي ار ال موان اي جي ار جي موان في جي تي كيساوي زيرو. دونك حنا كنقلبو لا فالور ديال ار جي. دونك ار جي ايكال كوا؟ ار جي ايكال او موان في جي تي على اي جي موان ار ال sur moins RL. Donc j'ai dit l'application numérique égale quoi? Égale 12 moins tension de VGT هو 0,8. alors le courant ديال الكاشيت يجي اللي هو 200 fois 10 à la puissance moins 6 ميكرو امبير، غنحول الامبير moins la valeur ديال ريزيستونس RL اللي هو 1 fois 10 à la puissance 3. دونك غادي هنا بالكيلو اوم غنحولها اوم، غندير لابليكاسيون نيميريك ونشوفو شحال كيساوي. دونك حتى كتساوي ليا 19 كيلو اوم هي لا فالور ديال ريزيستونس ار جي. غندير نشوف لا كيسيون دو قالك اون ديسي رومبلاسي لا ريزيستونس دو شارج 1 كيلو، ندير لا شارج 1 كيلو باغ ان اوتر 3 كيلو، يعني هادي في الاول كانت الفالور ديالها 1 كيلو، دابا غنحيدوها وغنبلاصيو بواحد ريزيستونس لا فالور ديالها 3 كيلو اوم. لا ريزيستونس ار جي دوميغ لا ميم، يعني غادي تبقى في بلاص، يعني نفس النتيجه، القيمه اللي كانت كتساوي في الاولى تبقى هي نفسها. سير بوتيتر امورسي. قالك الا حيدنا هاد الريزيستونس من 1 كيلو عوضنا بواحد 3 كيلو وهادي خليناها نفس القيمه ديالها، اش غيبقى التيرستور وعلاش؟ تري بيان. دونك باش نعرف لوكا ديال التيرستور واش امورسي ولا بلوكي، شنو خاصني ندير؟ خاصني نحسب كيف ما شفنا في التمارين اللي فاتوا لو كورون ديريكت ديال التيرستور، ومن باش غندير واحد الكومباريزون ما بينه وما بين الكورون ديال المانتيان، وراكم عارفين شنو تيكون. واضح؟ دونك باش نحسب، باش نشوف ليطا ديال التيرستور، قلنا غادي نشوف لو كورون اي تي. باش نشوف الكورون اي تي غندير واحد المايل هنايا. واضح؟ دونك اون او موان اي تي ار ال موان في تي كيساوي زيرو. انا كنقلب على اي تي ايكال كوا؟ ايكال او موان في تي سير كوا؟ سيغ ار ال.
Donc E égale quoi? Égale 12 moins tension directe des terrestres اللي هي 1,6 sur RL في لو كانت أكيد دابا غتولي 3 كيلو، يعني 3 فوا 10 على بويسونس 3 هي 3000. غادي نشوف شحال كيساوي ليا. On a 12 moins 1,6 sur 3000. Donc يساوي ليا 3,46 milliampères. Très bien. Donc le courant direct ديال التيرستور كيساوي ليا 3,46 milliampères. Le courant ديال المانتيا égale quoi? Égale 6 milliampères. Donc IT inférieur IH. Donc le thyristor n'est pas amorcé. Parce que le courant du thyristor est inférieur au courant du maintien. واضح؟ يعني هادشي راه ساهل ولينا عارفين مزيان لي كونديسيون ديال التيرستور امتى تيكون اموسي وامتى تيكون بلوكي من خلال التمارين اللي شفنا. دونك شوفوا دابا كيسيون 3. Trouver la valeur maximale de RL dans compte d'un courant d'accrochage IL égale 0, IL de 8 mA. Très bien. Donc attends d'abord le courant de IL qui c'est donc le show بأن IL هو IT يعني الكورون اللي غادي يخرج من ريزيستونس راه هو نفسه يدخل للتيرستور. إذا IL كيساوي 8 ملي غندير هاد المايل هذا on a E moins RL IL moins VT كيساوي 0. شنو باغي هو باغي لا فالور ماكسيموم ديال RL. Donc RL égale E moins VT sur IL. E قلنا كتساوي ليا 12 moins tension 1,6 sur le courant شحال عطينا 8 fois 10 à la puissance moins 3. Donc on a 12 moins 1,6 sur quoi? Sur 3 fois 10 à la puissance moins 3. Donc égale quoi? Égale 1,3 kilo-ohm. Il y a la valeur maximale de résistance RL. Donc on trouve la question 4. Trouver la valeur minimale de résistance RL dans compte courant maximal premier traverse SCR. Donc d'abord je la valeur minimale. Très bien. Donc on a notre relation, on a RL égale quoi? Égale E moins VT sur IL. Donc هذه باش تكون كبيرة نورمالمون هذه خصها تكون صغيرة. trouver la valeur minimale. Donc ولا بغينا هذه تكون صغيرة خاص هذه تكون كبيرة قد ما صغارت هذه قد ما كتكبر هذه. Donc on a E égale 12 moins 1,6 على IL قلنا خصنا ناخدوها ماكسيمال لأن هذه بغينا مينيمال هذه خصها تكون ماكسيمال. شحال إيتي كتساوي 3 أمبير إيتي ماكس هاي ديجا عندنا في لي دوني. دونك غادي نديرو 12 moins 1,6 sur 3 égale quoi? Égale 3,46 ohms. Donc maximal 1,3 kilo ohm ou minimal 3,46 ohms. Donc question 5. Trouver la puissance de la résistance RL min. La puissance égale quoi? Égale la résistance fois le courant carré. Donc RL puissance égale RL min fois I max carré. RL مشان لقيناها 3,46 fois 3 carré. إذا 3,46 fois 9 égale quoi? Égale 31,14 watts. Il y a la puissance de résistance RL min. Donc نتمنى l'exercice يكون واضح وبسيط.
دونك لكي لا أطيل عليكم نتوقف عند هذا الحد لنكمل فيما بعد، ولذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.